السلام عليكم. وعليكم السلام. شتك وحدك؟ انت كتشوف السي هذاك الموتون راه ما بقيت عرفت ما ندير معاه، عيخلط ويزيد ويخليني نبلبق في عيني كاع، نزق يطير مع الطيور. والله يديه قول المكي عندي شي كلام باغي نقول لك. ما تقولش لي كاع انما هو حقه الضريبة، حقه النظافة، حقه واحد 10 درهم ولا واحد 100 درهم. ما تقولش لي كاع شي لحقاش تا راه ما كتجيب على الخبار اللي تخلع. واش بينك وبين شي خلعه؟ وفين عمرك جبت لي شي خبار اللي تفرح؟ عمرك فرحتيني؟ اليوم غادي نفرحك. يلاه سيدي سمعنا. ولكن بشرط. علاش لا بغات شرط؟ تسد علي درقومك وتصمت. ولا بغيتي تفرحني وما تعيرش وفرحني دابا. شميت شي ريحه ديال شي زرده ما زرده. ايه ديال الخبر زينة. ولا واخا سير سير زيد على طريقك، سير سير لديك الموظفة ديالك سير. ايه وسيدي شتي هذيك الزرده اللي مشيتي ليها والله تاكل شلاضه اللي عمرك ما كليتيها. ما فهمتش؟ وانت استاذ ما تفهمش. وسيدي ديك راه القديده، والقديده راه ما كيحضروا لا على العيالات. سير اليوم تشروط، اليوم غادي تقطب وسير عندهم. اجي اش باغي؟ ايوا الفرحة اللي قلتي غادي تفرحني. فين هي؟ فرحه هي الاولى. وعلاش لا؟ يلا سيرفيني. سمعت سيدي؟ ماشي سمعت، وانما هذا خبر موثوق به. الضريبة غادي نقصوا منها. الربي الربي كي جاتك هادي؟ دخلنا عليك بالله. غادي تسمعها وغادي وسيدي بكل تواضع بكل سرور. وهذه اخبار زينة. اخبار زينة لاول مرة من نهار سكنتي عندنا في هاد الحومه، اول مرة كنسمع اخبار زينة. ومازال ما كملت لك. اييه راني واحد 10 دراهم نحلي بها كلامي. ها اللي قلنا. وسير الاستاذ زيد كمل على طريقك. كنضحك معاك. عا كنضحك معايا. سمعتيني المكي؟ انا راه كنضحك معاك. اسيدي راه الضريبة غتنقص. ايوا ولكن بشرط. اييه شنو هو هاد الشرط؟ خاصك تكون مخدم معاك 100 واحد، ماشي الموتشوب بوحدو يا وجه النحس يا وجه الويل. يلا.